هسه دونك نسعى تجميد يودر المجيد من نبقى متجا ينسحس مليح يمي تحال نخدم تجميد يمي اللي يدير خاطر غاس نديسيدي نهضر كاع نوع لكن اسمر تجميد يمي اللي يدير وتشوف كذا تجني خاطر حشرنا غير لي زانترديكسيون دي كونفيرونس دونك من هاد ذوينطن نسعى تجميل تي متجا محسوب تحنسعى الوقت مي il n'est jamais trop tard أسا نسوجد يوث نجميلت غاس مزي معنى ينعرض اسنفك المعنى مقر ينعرض أديث نحيو أديث نرجالانو غاس يساعني غسناث خاطر قرناك أنازور يتمدث ميداث نسهو ماشي ميداث نمطل متجا المجيد إمي غاس المطلف مي مازال تحنسهف وما نعاودت نسهو فنشتا كارما مازال يدر أين يتجا الشنا أين يخدم يشنا قبايليت يشنا نطمنات نوقاس هذه قيم ذنقي فلاس هذه قيم سي ان تيموان اترنال إمي تجميلت اسنرا إما جا قوتن نعفو ربي أكثر من 40 يوميا يطلب زيون يبدل مرة نخدم دقيقة نسوسمي دونك اون مينوت دو سيلونس الميرث دي بريزونتيون ماشي داي بريزونتيون الى عباد الشراوي ولد مشى نعلم هضر المجيد ديونو نازور يقولوا لن 1960 دونك 1960 يويد امشوار امنتا ام ويدا يدير ديلس اما دي عيال لي مونبر د سا فامي يعقل دواشولتيس انا ذي مدوكال من هي ديكر كفمزي قبل هذيك شمال كلي جمير ميكشم ليكول دونك يويد امشوار امنتا ام ويداك يعاش نديرس هذا شو المجيد يسعى يتوش ارتستيك بسم الله ذا مزيان يبدا ام ويا تمرة يخمد في جيتارتيس ايمانيس ستبيدون نزيد لا 40 الواحد كلان اون افون سميوت يسعد لا بريمير جيتار malheureusement تحدد ديت سخدنا خاطر لا سوسيتي نو ne permettait pas à ce moment des années 70-75 la société ne permettait pas aux artistes d'émerger donc نتولى ثم كان à l'époque la société تولى محسوب ذا اللعيب يديك اليوم كيما قلت هذه غني مي مالغري سا يرجع اسالو يكمل فريد بزاف يومن سوين يخدم يصوت المي de l'émission Ishnaïouska Enda il a été grandement félicité par les animateurs de la chaîne 2 d'ailleurs il fait parmi les premiers donc Einstein l'a encouragé يخدم سنة متسويفين يوث en 1984 ça a été juste après en 86 مديفور الميديسيو فمعتوب لا كاسيت ناتي الحجر خيصوت سلحه سيادو مرة دونك المجيد يوفات الحال ديال باري ديال فرنسا en 86 يملاقى الواحد معتوب خد الله يكمل الوحي يمي غنى المجيد في القهوه يفرج راس معتوب ميفوق كي غنى يروح ورس الناس جو تو فيليسيت ton avenir est certain كدار كتزوري الناس هذا فنان تكملت ولاش اش كيخصم لافونيري يصفرح الوحيد معتوب دونك قصرن خلاه يقصر الوحي يملا قضيه مسلايه اللي غنى الواحد لي كرون شونتور دونك واذا كيتواسن سورتو ذاك لا جون فيايات ليماج دو هكذاو دونك ديون لارتيست ديونو فنان ديونو نازور يدينجر ابريد الدينجر يفكي سازال هذا شو الدونيث
سعفيث إيمي كل ارتيست كل نازور كل غناي كل فنان يسعى افريديس يزور كل يوم ايوانا تزور ام لي زارتيست نيتنو مرة يوفا ديما نيس دون زين سيتوياسيون ديفيسيل هذاينا قلنا نتا الدونيث اي اون دو لاسومي المجيد اضرار يوط العفو ربي اسو من زيد غوش لو 1 اوت 2017 اسمي موت كدا عمريس 57 سنه مي ماشي الموت كموت خاطر غاس يمطل مي مازال يتقالانو إيمي أفنان أتحي تمدث ميدات ننطل مي تمدث جوست ميدات نسهو دونك المجيد دونك تحنساه دونك سافو دير أتحي يموت فوالا دونك باشو تحي طولا في اللون يسعد دير أوال ديريكتومون أون مومبر دو سا فامي يديك مانسير ديماس حسن إدياس عديوي أوال في المجيد حسن مرحبا يسكر داورنا دونك يتعدي تاع تفتوال في متجر تهضرت محسوب امشي عاش اون طونك فرير امشي تولى اون طونك ارتيست دون لا فامي هي حسن السلام عليكم اشهد ان لا اكون ديريا في المجيد استمتعت مره ولاش نسير المجيد داكور اكون كان جوست كريس فران داكلاس معليش أين أنا تكاسيت لا دوزيام كاسيت يسوف غد أسفرون قاسي سيقار أشغل أقجو يقتسم كمشيش يعني بوركوا لو شيان جالو دو شا أشغل المال يقعد في الحشيش زيد بزيادة يكمل دونك عالفيس نو سولمون عالفيس يرنا ناس يرني عجيب بس الحشيش الناس دا شكيوان أيزن أوين يعززن واقي لا يخدعك وشنو إذا غيولك يدشي عنه أوثول يتفرج الوان يتراجو من المتمت شنو يقين يشوف يعني الناس تساعد في الفكرة أنا راح نسني ترى هاد نشنوس المعنى يوينا كيف هالنتورا الناس تقصي الطيب نحكا واقيلا ديك الفهمة الفهم يفهم ويدي يقرن يوهم معليش عندنا أسفلو ويسين لا تروزهم كاسات باش تفوت فيها يسفر نخليك الواحد اللي براك كاين نتفتي في شركيت دي سفرة الناس مدن يفهمن وذاك يسعى النقيس هاد السلم ما ينور السليم هاد الزرم ما ينور الزرين أقلق ديون الزمان قريبة بدي ظهر بابيس ينولد مازيغن اسم مشهور قد العالم إلا حوق ثبات دو بريدي صوبهم أبريدي سينجر إلا تراسي أبريدي سينجر يموكس القيس يوا كنا عندنا مزيغن الناس الحكام لكن ما سنا غيا مزيغ ربي يديك نكني يديك سلام يفرع العمر الناس الميزان قفوسيك أغربان قفوسيك هاد حضر سيدت هاد يكفول الكذب الناس يما ذمة ما مرسي ما مرسي بمسود إماك ذماك ما مرسي ما لانك إماك ذماك اللغينك تعزيز في الليل إماك ذماك أشبح في الليل أي مخلول الناس أشبه وغيول برودي سيدت الناس كيس تيعطون بور دير لا فيريتي كيف تصد حضار أما الساقات نزار الناس من كذا الزايرين من كذا نصلي تموت نجدي أما زيغين سبقت السنة troisième cassette باش تدفع
On dit toute l'ethnique, on a tout fait. J'ai tout fait pour récupérer mon frère Majid. J'ai tout fait. Mais c'est le créateur. Qu'est-ce que c'est? اش تكتب هذا ساعتي في معيشتي بس وما سينو انا دينا مثلا اما في غايه ندس اما في غاينا نقاون معطول لا تي بور لا دوزيام فوا نسى اسكي كومونس الشنب يعجبس معطول دير سوا الناس دوزيام معطول يروحوا en France il a été en France si vous connaissez Tarbanus درينا اللي واكلين حسام وين تبدا القهوه معطول الكونتوار يتدمندون دقوق المعطول يمد نطق سي لا فوا دو معطول انت صوت انت تدس البرده كاين وذواكي يوفى الدقوق ندقلاس يوفى لافون ندقلاس يوث على الكونتوار يخلص 5 coups. Ça c'est la première fois. La deuxième fois, on a la même chose. La caisse, là. هما سينو المجيد ولي مسالة أكادينا قناتنا سنة تبيني كاتي سنة ينزل السنة نص سنة راس يتسواغ تساوند الوقت سياس شحال وسا لا بسيكاتري ولا عيسي دابور لا بسيكاتري سي تيجي وسو الواد عيسي ومن بعد عينها باسا hospitalisé غادي يولي 2-3 موا غادي يولي لي برونو سون تريتمون هذا يروح غادي يجي في كاس داك فوق الخال في كاس ديال اليمن ناس خطو ضغطي انا تقلت زيد راس زياده يدريمن يقتضي دي وغلط المزمكه هذا اخر مي مالوروزمون لا سوسيتي ما ترحمش يبرونو دي زونتي ديبريسور انتي ديبريسور علمني تسلا الدواء لا بسيكاتري اما جيت قصرانات اسندي قصر واش دير من الكول او كونترير il fallait pas lui donner de l'alcool مادام تعلمنا سيس بلي الكازاي لا مونتين ما لا مونتين نكمل نطلب ربي شباب سنعكم يقول لك يا خدمنا كاين سيتو انا ساعات ثلاثه وندير وما دينا واحد صغار تلميذ حسن. Donc on enchaîne avec les témoignages et يتعدي مثلا مدام عيساني نورا هذه اللي سعميس pour un témoignage. Donc مدام عيساني مرحبا يسلم. Donc مدام عيساني هذه اللي سعميس تذكر كيون وخام elle aura à nous dire تلميذ نوين نفوس. يعطيكم الصحة مرحبا يسوان العسلامة نوال فرحة مليح سيوان أو نخمر بالخير هاك ناس تتخمم المجي أوري مثلا مازالت كرانا أكا أزكى مازالت إلا المجيد أين راه تهضر في الناس مكدينا يتمثل نتصور باليون وخال إقساء ما تشغل إقساء مي ذاركازي صعيد القروي ذاركازي فهمان ذاركازي إقرام بلا دير في ستيلو يقرا قروي القرايه وقروي وتحوايج غير ستيلو يفهم زنيك الفهمه يبقى ما غادي تقصير انت يدي تقصير ايديك التابليطات كيترو 15 يوم ابري الموتيس راهي غاقصر ديس دايق الفيلاج انك مدغني غير اللي سعمني ناس غنيين انك قليل صدمك ربي خدمها سيدي انك تسدو زيت بابا محمد يا عميس عميس طماطو انك اسمى الدفا انك راوينا راس يسلم انك على قيمه كامل رجال انك ديترو ما تقصني من طوريس انك على جهل بابا محمد انك تحب في وسط بابا انك اين تحكوا في بابا اثنا تضحكوا في عمي انك اش على خاطر بابا غيموت اسمي الله ويفسف كان حاله دخمه في اللاس الوقت اللي غورنا
ما يفغي وانا تغني د العيب تغني يون الوقت نوث كان القديري اللي جانا تغني غاشطحون غير تشي انا غنيت غاشطحون عشان خاطر اكاين تربا القبايل تاع الناس القبايل تربا الخالات تربا اللي الكازانه تربا اللي جاني اي بعد شي دينا كاين عقلي خدمه تصف على البوم جديد انك تفرحوا مرة سنيس انك واد فرحوا مرة يعني تغنينا ملكيه ديم دوكالي وانك وقاس مره انك تستعرف السيد يبقى رمضان راه 15 يوم يموت دا شو الطلبات ولا غنميس عندي بصح انك حدوت زنيك المحيط داكي يقسي مليح تا شو الطلبات ولا ربي اسيسو صار ربي مشان الجنه والرحمه ويعطيكم الصحه مره كرا وديو سنه سير تجميد او انا ربي تجميد On enchaîne toujours avec des témoignages des membres de sa famille. Et Dardig Masnor Ali, toujours Miss Amis. Donc, pour un témoignage. Donc, Ali. Tout d'abord, la semaine où يعطيكم الصحة في دوسة عندي. دوسة pour rendre hommage à Imagine تمام. Et on a d'accord avec quand même les membres de la famille. Mais je vais rajouter quand même quelque chose. Peut-être que ça a quelque chose. Au moment de la passer, d'ailleurs, je vais rendre hommage à l'association qui a organisé vraiment tout ça. Vraiment, c'est un grand honneur. Il faut les encourager de travailler. Et voilà à peu près des associations dans tous les domaines des qu'ils vont honorer dans cette manière. Où vraiment ils ont honoré comme Barbocaz, Majid Adrar et les autres. Donc, Achraf Diner, Majid Asmillah, c'est quand même il y a qui n'est de la caméra. On se souvient tellement, c'est tout le monde qui se souvient, les gens ils sont en 40, il y a des moments qui, 1er novembre par exemple, le 5 juillet, le 20 août, il y a des gars là où passent. Eh ben, الشعب هذاك كيما كيغادي تفرج تعدين كاين لي شونتور كتشوف الشعب وقاسو كذاك كيغادي تعيطون دوموند معتوب باسكو تالمو يحمل معتوب مليح يتغني توت لي شونسون شريف خدام داير ميم سي ديرني جور داير الناس داخل السوق اديو تعرضين النار سوق يطرنين ليمبورت يا شريك نايش سيني باغ اكزومبل شريف خدام انت لا شونسون تبغي اي بعد ا جوسكا زد اكشينا شو تبغي وياك لي حياتك انت لا شونسون اي بعد ا جوسكا زد. Même ces derniers jours, il était vraiment très très conscient. Parce que, je vais vous citer le cas par exemple de. Parce que même le kit, le film, je vais vous citer le cas par exemple de Gillet. الناس باغي يديروا لي سم كلمه انترفيو فريمون يعني الفني الناس الفن ولا شيء ريوسي تو نا با ريوسي الناس الفن مايلين من الكيك شغل ما توز الضغط الناس دونك ما توز الضغط سا ديبون ام كانت لي لونتوراج دو لا فامي لونتوراج دو لا سوسيتي باغ اكزومبل لي زامي الناس tu as de la chance tu es bien entouré تروح تعلم بعيد الناس ما الا tu es mal conseillé tu es mal entouré الناس دونك يلزم الحال اتشويز الضغط الفني اتشوي ملكت والملك نوزري ترى ندير كيوي يجم راكيوي على دروك يجم راكيوي ما تروح في بردان يجم راكيوي تشوش انا مليح فهمت دونك يا بوكو دو شوز الفن مي صدق لي ذا الناس زي الناس ذا فنان سادير 100% دونك او نضحكوا ناك ما نتفرج اللي قال هذاك وقاس الشعب كي دمونديو المجيد البتي معتوب تاع دي معتوب المجيد حمل انت مليح يعني نعطيهم الصحه او ندير نصايب باش ما يديش يشوفوا لا بريمير كاسيت. Moi je suis commerçant quand même, ça fait plus de 32 ans que le marché est couvert. Je me suis à Sabat. Je me dis à la première cassette, le Magid, une ou c'est avec des boîtes. C'est des cassettes. Je crois que dans cette boîte il y a 25 cassettes ou la 5. Et ouais, c'est des Sabat, il dit oui, Zinza. Je suis le Magid, la cassette, il n'y a pas de Zinza. Ah, c'est pas de problème. Et bien, moi, Hachach Matson marche, au bout de 2 jours, Zinza, au cassette. D'ailleurs, même si nous avons المجي يجمع يشتغل دينيس يروح على فرنسا
d'ailleurs عندي اون فار شفا بولفار عمر شوف هاد لا كاسيتي نزلنا اون فون دونك il a fait quand même quelque chose honoré pour اوقاش بون ثورة هاد النقل ام كدا لي ممبر دو لا فامي جامي لا ايتي ابوندوني لا قلوسا كاين الحال توعيه السلسله une fois d'ailleurs في كاس je me souviens très bien سلسله طري سلمي لا قروي سكي العيد un jean vraiment سباتي تو راح يدوش d'ailleurs même et bah 3-4 jours après يوصل ناس باش ندير قشني ندير دولار كوزان شويه برك ناسي وشو ندير نظر ندير العشيه ساعه من حيت ناري سوردين tu vois في سي جوست بور فو دير باللي ماشي وليسعى لبسك خان هادشي اللي ساعه مايل الجزائر ولا عارف كياسد ذي الشكال هادشي اللي فاتيموني يا اخي تروح تعرض عيسى الورث ما تاشاش اش كان نقش دونك ماشي il a été abandonné toute la famille le soutenir toute la famille ils ont essayé avec tous les moyens باش فريمون يعني غادي تصوبك مي الا غالي داير قود عيسى اسمي راح قود عيسى tellement au fait يتخسر بيان يتغني toutes les chansons des anciens par exemple الناس ملي كيكونوا هاد الناس وين ماشي تاع يكونوا يكونوا تاع الناس يكونوا هذين ما في برمي tellement il était vraiment très conscient donc هاد نقل غادي دارني جور دو سامور ربي العالمين كان يسعى الميت الا عمي صالح سلميت مليح ان يصبر 4 جور دو سامور اللي ساعه عمي مازال لي 4 ايام ادمصه درست وي درست كي Il y avait aussi un autre témoignage à 2 jours de sa mort. Il n'a de faire le Majid, Karas el Majid, il تناغ avec un invisible. الناس منه الناس بابا الوحيد ما وصل بغانا يا وين دونك 2 jours après عفا ربي في الناس اون فو دوموند اخويا استسمح مره واستلم العفو يا ربي وان شاء الله توجور اش جور لا ومازال المجيد ان شاء الله عزيز يعطيكم الصحه تنمرت وين تقدم ما درنا يسهني او نحكيو حكايه سيدك السبيطار ود عيسى اسمي روح على الوصل ود عيسى تسمي روح على الوصل ود عيسى اكمل تسقسير الى المجد ومن بعد شمال الكروه تولى ثقيل يتولي الا عليه بنت اهلي انك اللي صاحبي العسلمه منك انك لما يتشوفي كذا ناس معلومه يا ودا يتصدوا طال انا ميصازا كي درتنا كاينه في داك الشرطه السبيطار ناك في المغرى ناك الغابه ناك دفا انك كشمل راك ما كشمه عادي غدا نكشمل كي عاد نقازو على كل حال نقي ما نتقصير خلاص كناس المجيد اش تولد اش كان تقصي طيب خمت ميك دوين غدا لأنك زيد طيب ليس عمير مثل شي كيتخمم تقصير لأنك ديالي يدوين غاديك خمم تقصير لأنك سورة بيدوين قالي مهبالية لأنك يعني كذا شي يوغد لأنك عقليا تفهم غزيسن قوم أنا تفهمين لأنك الصباح على ميد العشاء تفهم غزيسن قوم أنا يتفهمين لأنك ولا تولى غيوني لك تكيفن ولا عليهم ما تكيفن لأنك سيدنا قال عليا يدوم في كبيرة كيفانا كاين اللي ديك لا مهبول وتكييف أنا إذا محذوق يقدم مهبول يقدم محذوق لأن يتزريط اللي سعميه الموحل إنك تصمت الدونيت إن الكراوي اللي صعب بقروي إنك اسمو قريضة دي تقراي إنك مكيو مي على ما غداش يخدمها إنك ولاش لو كان تحتو غير اللي سعمي إنك 7 أيام ودفرو غرا إنك ميدايا إنك لا طبات انت إنك تكفون الخدمة سير إنك داس العشاء القصر نديرو إنك كذا شو إنك كثاس ندير مطرح إنك سقطا وما طلع غير كثر إنك كثر غادي إنك 9 سنين إنك هاد كثر إنك قرنيد أو المحال ما مشاك الديار نلعب لي مكتشي لاين أسني ومن بعد أرومي الغار قرات بالك تيساق سوا بالك بفقاع إيبا روح أزري الطبيبيس دا شي ديالنا الطبيبيس إنايد شوفا مدام ماشي لنسا إذا ماطول ديالها في الديوين غير موطا Donc c'est vrai et il paraît très conscient il يعلم دا شي يخدم donc c'est quelqu'un de très conscient c'est quelqu'un de mature seulement دونيث la société تحضرهم donc elle peut avoir raison de tout qui paraissent un peu conscients
on enchaîne avec les Amar Abdelrahman, le doyen de l'association. إني خالط المجد ده أنت يسنيف مليح دونك يديوي يديفك أول فلاس. Je ne sais pas, je suis un peu ému de pouvoir parler de Majid parce que 2 jours avant, il était au café, donc je l'avais rencontré au café. Et comme il m'aime bien et que moi je l'aime bien, on s'entend très très bien. C'est un grand artiste. Il avait une âme d'artiste et il n'aurait su faire autrement. Et c'est un artiste, à mon avis, que tous les Capocassiens, malgré ce qu'on avait dit sur lui, le fait que certains l'avaient détourné, mais je suis sûr que tous les Capocassiens l'adorent. Malheureusement, il a choisi sa vie, une vie d'artiste. Il a vécu comme un feu de paille, un film rapide, comme ça. Il a vécu sa vie. On ne va pas lui reprocher sa vie. Sa vie, c'est sa vie. Il nous a offert sa générosité. Je crois le fait, c'est un beau parleur, c'est quelqu'un d'une conscience extraordinaire. Dans l'état où il est, par rapport à ce qu'il dit, ses paroles par rapport à ce qu'il est dénotent. Donc, il avait quelque chose d'autre. Il avait choisi ce chemin, ou ce chemin l'avait choisi, et voilà, il a fait ce parcours. On ne doit pas lui enlever ce parcours, c'est son parcours. Je l'avais écouté il y a à peu près 31 ans, d'ailleurs au Fage, il chantait très très bien, j'ai toujours essayé de faire en sorte à ce qu'il continue la musique, je lui parle, etc. Je ne sais pas, bon, on avait dit le problème qu'il avait, je ne pouvais pas le connaître davantage. Il est quand même venu avec la guitare parce que je l'ai poussé. Je lui ai dit, boire pour boire, autant gagner ton argent, peut-être que dire la musique, alors il est venu quand même au marché, il est venu ici jouer à la guitare, jouer des chansons que tout le monde aime. Mais gagne ta vie comme ça, peut-être tu vas te rétablir autrement. Il ne l'avait pas fait chaque fois. Une fois qu'on a pris le pli, qu'on n'a pas été reconnu, qu'une main charitable, secourable, une forte main charitable et secourable, je ne parle pas de la famille, ne soit pas venue pour lui tenir la main financièrement, c'est-à-dire le prendre totalement en charge. Ce que les mécènes partout ailleurs dans le monde font avec, quand ils détectent une muse, parce que c'est une muse. Il a vécu, on dirait qu'une muse parlait en lui. C'est quelqu'un qui connaissait les chansons de Matoub et des autres, non seulement, mais il connaissait aussi, il pouvait produire des paroles immédiatement, dans l'immédiateté. Voilà, je ne peux pas vous dire davantage. Évidemment, je le porterai toute ma vie dans mon cœur. C'est une image qui ne nous quittera jamais, me semble-t-il. C'est un grand artiste que Kapaukas n'a pas perdu puisqu'on en parle aujourd'hui. Il ne faut pas qu'il tombe dans l'oubli. Je voudrais appeler Issaad Mokhtar, lui, l'ayant connu probablement plus proche que moi, encore plus proche, et qui connaît même et qui peut vous interpréter mais vous dire un certain nombre de choses sur lui, si tu veux venir. على كل حال إلا كنت نيني le fond de Majid. Le fond de Majid, comme il a démarré Majid, ou comme أمشي démarré Majid الفنيس ذو مش على الفنيس تاع خاطر كما سيدي ربي العالمين سيدي الحكمة سقرن تصدق العبد تصدقي تستيدت في الله ثايطنين تصدقي استشهدت دونك نكني لي جون بداو قاس على كل حال ونموكرا أم الموند اثنين
à chaque fois نسعو تيدت ولكن تيدت هي c'est-à-dire dans notre population توقاس على كل حال elle est un peu avancée في اللعنة نزرتو راه يمكن نزرتو راه قال لي فوتي على كل حال شوف اسمي قال لا جون ام فيك ديماري هو ماشي يترونتي شويه فوالا كوم اون فوا سا فان الوغ العبد الله نتساجع ولا حماله يدريبن راه دياويس الحقره خاطر ما يكلح يول يوث تسمى حقريت العقليه بليزيور فوا بوزي راس لي كيستيون قرا سما مجيد اشغل خدمت راه ما داكشي اللي قرا قال لي ديسكوتيك اكسيتيرا قريت كينا مون كور il n'est pas ما تشوز مير غير داوي غي ماني بدي زمر غداوي غي ماني وخير نسن ميو زمير غير يطلب نسن وزمير غير يطلب نسن دركاز يحمل انتيدت يوي دبريديس على كل حال في دي راس الحقر مالغري اكن يبغوا الحال يلي نقف في دي مال او جون au contraire عندي قلام حملت الغشي اكيد وري وكيرا الغشي دا غادي كاين سيرتان تكنيك اسني فرغ الجيوب نسني اسني السمر ويا طن كيخدم انتو راه داير لي جون نور تسندق كل مكان على الديسكوتيك ماشي دا مكان يسيروا فرادي لا خاطر وري زمير راه العبد يذكرني تيدت العبد يذكرني في روكزا il préfère d'être comme ça mieux que ما لا يتخر باش راكم دينا غايت مثلا على كل حال هذا الشيء عربي الكوراجي مولانيس وزدي في ربي يبردن العالي خاطر يبردن العالي ماشي ذا العبد كان لما لا يكسب مرسيدس ني يكسب الحاجه يكسب تسلحقها دونك وي اذا بريديس يصفى راس تيدير ربي العالمين يقبل غادي يطلب يقبل من كل شي حاجه من قبيله راه غادي يثير وقبيله راه غادي يعري من دوكاليس خاطر واشو هي دي سيرتان تكنيك ديال الفن تينو تيستعملها ولا يستعملها هذه حقريون العقليه قال الفن قسمي قال هذا مزيان يحمل تيدت نكني لا نوتر جينيراسيون وندار هذا الوحيد وفنان وندار تيدت لا بليبار دو لا جينيراسيون خاطر ثورة الكاز على كل حال اشاك فوا العبد ديك الساعه اللي طري افونسيو نسويفي كان العقل ديالني قلنا نزاف نو سي بور سا كو تعجبنا بريسك لا نوفيل جينيراسيون تعجبنا على كل حال الحاجه ونسعرها تيدت دونك يعجبنا الراي يعجبنا تحاول حملنا لا تستغل يورقال اسمي اللازيك يخدم الى في تو سكي لا في على fin il a fait dans tout ce qu'il a fait presque un artiste نكني داي يقول قاس un homme qui est avancé ونزمير راه تنتبع العقليه نحب كان العباد اللي يقول بريسك عشينا ديالنا واش راكم دينير وندعبر بالكوراجي لا فاميس على كل حال وبريدي سيويتي دي صفا مالغري لا في دي مالي لا عمري سوتي خدي مري الغاشي il a fait son devoir اسمي الله مزيان يوطد ان بلان اني دا مسكين يحمل ديد تسوير يحمل راه الحقر دونك يبتسيني كومونسي يتغلي دونك مولانيس ils ont fait toutes leurs possibilités de sauver ذنتان يكجبدن كزري غامكي نعتبن في اللاسي مولانيس دوم كيتزوغرون دوم كيتنعتب في اللاسي كيماس دوم كيتناغد ديس كيماس قال السواق اسي قارج بدي ماني قال الحاجه انت دا ينسي بلوفير كل وي وزمير راه خاطري لا بري سون ستيل دون سون كار اي لا بري سون شومان دو في باش انا نديني غير مثلا عندي شعر بالكوراج ودركاز ان شاء الله يقرن العباد وتمتثنا خاطر الى عبدي ما لا نذكرش الخير دونك ان شاء الله هذه قيمه الخير يعطيكم الصحه فالميرسيك المختار فالميرسيك على الموقت خلطيت على الموقت اللي يقيم ديزاج effectivement c'est un témoignage quand même qui a une certaine valeur يعطيك الصحة donc قبل نعدي on enchaîne avec des témoignages بغيت نعدي غوا اللي يتسلويت نتذوك لينا عيسى فريدة جبري donc un petit mot sur l'artiste, sur l'activité d'une manière générale. Farida Al-Aslam.
الاول سايبان مرتي وزدين وقاسي لقداش نتساوجدن ما نقدرش نوسن ما نقدرش نوسن عندنا غاس لاندوغوران نونيت كبير دونك ساغول اكثر تهضر اكثر ني مولاني سنغ دي مدوكاليس نوني ذا السنن دونك ماجي نسنات باللي يسعى لي كاباسيتي مي لا سوسيتي حتعاونات حنعاون الناس ويدي نجر يدي سبيين انا الكنيس قشنا دونك اوي وفان لو كان السر مجيد الا يرانا يزر باللي شحال هاتي حملن شحال هاتي تحبين وسنا هاد ذاقي سعيدي وسنا هاد ذاقي فكاد